إلا فتحنا باب النقاش فبالنسبة ليا هو تقليل من القيمة ديال هذا اللاعب. مجرد فتح النقاش الآن على هذا اللاعب فهو تقليل من القيمة ديالو. بالنسبة لي أنا زياش أيقونة ومن أيقونات. حسن الاخوان، تقدر تصدموا واحد شويه، ولكن اعلن تضامني ولاول مرة مع حكيم زياش من بعد ما قدم الاعتذار ديالو بطريقة غير مباشره. بغينا يرجع للمنتخب، donc انا شخصيا بغيت يرجع للمنتخب، بغينا يرجع ان شاء الله للمنتخب ويلبس العشرة او لا يلعب ال poste ديال العشرة، واخا يلبس السبعة يلعب ال poste ديال العشرة. باقي عنده ما يعطي، باقي قادر يعطي، قادر يلعب، يرجع للمنتخب. مازال الرجل مسمومة الكوشيه مازال.